يا مساء الفل عليكم يا حلوين. النهارده بقى ان شاء الله قلت بقى اغير معاكم الطبخ شويه واعمل ابتكار كده بسيط، يعني جت عليا يعني ما اعملش حاجه حلوه كده. كان عندي ازازتين شامبو فاخترعت اختراع كده، يعني هو مش اختراعي يعني، بس يعني قلت اعمل فكره كده اجدد بيها شويه ويا رب تعجبكم وتكون مفيده يعني. معاكم رنا كيتشن من مطبخ رنا كيتشن. لو عجبتكم الفكرة ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب للقناة ولايك وكومنت. انا جبت ازازتين الشامبو اهو زي ما انتم ما شايفين، بحاول اشيل الاستيكر اللي عليها. لو ازازة الشامبو جونسون دي اللزق بتاعها فضل عامل، ممكن تعمليها بقطنة فيها زيت بتاع الاكل عادي وهيطلع خالص. انا جبت قلم اهو ماركر، وجبت عصاية الشيش طاووق بس عشان اعلم بيها، وعملتها مستطيلة من قدام كده زي ما انتم ما شايفين في الفيديو، ومن ورا طويلة. يعني المفروض تبقى مستطيلة من قدام اهي، ومن ورا طويلة ومقطوعة من قدام زي ما انتم هتشوفوا كده. طبعا الفيديو هيوضح اكتر من انا اقول بكلام. اهم زي ما انتم شايفين علمت كده العلامة، ومعايا القطر هقطع بيه في الاول كده. طبعا خلي بالك جدا وانت بتعملي بالقطر عشان الازازة جامدة ما يعورش ايدي. وبعدين اول ما قطعت كده هجيب بقى المقص اكمل باقي القص كده اهو. شفتوا الفكرة ازاي؟ القص دي من الرسمة اللي انا رسمتها عشان اقص كده زي ما انتم ما شايفين. طلعت فيها شامبو هروح اغسلها طبعا، فيها الخير. هساوي كل الاطراف زي ما انتم ما شايفين كده عشان اعمل بيها فكرة حلوة ان شاء الله تعجبكم يا رب. وهساوي التانية زي ما انتم ما شايفين حلو كده. ومعايا اللي هي ورقة الصنفرة دي هصنفر بيها كل الاطراف عشان ما تعورش حد. هعملها كده كلها عشان تبقى ناعمة اهي. هعمل كده كل البتاع. ومعايا بتاعة مدورة كده هعمل بيها بس يا دوبك تعمل لي فتحة مدورة فيها. والتانية هجيب الشاحن عشان يبقى قد الشاحن بتاع الموبايل بتاعي، وهعلمها عشان اقص دي مدورة ودي مستطيلة على قد الشاحن. هقص كده المربع اللي انا عملته. يا رب بس تكون الفكرة بسيطة وسهلة عليكم. هقصها كده هون، وهشيل البلاستيكة، والتانية هشيل الدورية اللي انا علمتها كده زي ما انتم ما شايفين اهيا. واتعملوا كده. ده بقى معايا سبراي، واحد بلو وواحد جولد، هروح ادهنهم بيه. طبعا السبراي الجولد ما ينفعش مع الابيض ده خالص، النوع ده ما بيتعملش عليه السبراي. فقلت بقى خلاص انا جيت اغسله ما ينفعش يتغسل، فقلت خلاص انا معايا واحد سيلفر خلاص هدهنه بيه. ده كان ستيكر كده جايباه كده، قلت الزقه حلو قوي، هو عامل زي الجيلي كده زي الاسترتش كده. فقلت اما الزقه عليه اهو كده بالشكل دون ارنوبي كده حلو. والزرقه دي سخنت مسمار وخرمتها خرمين من تحت عشان تصفي الميه في الزرقه. وقلت كده احط ورده كده حلوه من فوق كده اهي زي ما انتم ما شايفين، واحطها. طبعا التزيين ده بقى بالحاجه اللي ترجعلك بقى، ممكن تطبعي ورقه وتلزقيها وتدهني عليها اللي هو اللاكيه الشفاف دون، زي ما انت ما تحبي تلزقي الزقي، ترسمي عليها لو بتحبي الرسم ده. الاستراست ده اللي هو بيتحط في الوش دون، فكان عندي فقلت طبعا ما زين بيه
بما اني ما بحطهوش فقلت استغله في حاجة تانية، بس الاستراس رخم قوي في لزقه اهون. وده شكلها كده. هزين التانية معايا كده بواقي توك من بنشي هعملها بيها اهي. زينتها كده زي ما انتم شايفين، والشكلين بقوا حلوين قوي. بس زي ما قلت لكم الزرقاء لازم اللي هتعلقيها على الحوض لازم تخرميها من تحت خرمين عشان الميه تنزل. دي مش هرميها القطعه الثالثه دي، ده هعملها جاروف. لو عايزه املى بيها اي حاجه في ازازه زي رز زي دقيق زي اي حاجه احطه مثلا في ازازه بقها صغير كده حلوه، والتاني استخدمه كجاروف حلو اهو. بعد ما علقتها على الحوض والتانية شحنت فيها الموبايل. شكلهم لذيذ قوي يا جماعة وحلوين. لو عجبتكم الفكرة ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة.